Bonsoir les filles, j'espère que vous allez bien. صحيحة لاباس المورال est top. لقيتوني عاد تفيت على واحد مقلوبة زهرة وباذنجان كومون يدي ici en Jordanie. Tout simplement هي le riz مع الchou-fleur ou l'aubergine. Et entre parenthèses, si vous êtes intéressé par la cuisine jordanienne, vous me laissez un petit commentaire. Je vais essayer de partager avec vous quelques plats de cette cuisine-là. Donc, tant que mon mari mazal ما دخل ou j'ai un peu de temps, قلت, comme d'habitude dans le cadre du partage, je partage avec vous les achats que j'ai faits pour mon bébé. Alors, Masha'Allah, il a 5 mois maintenant, plus précisément au 6e mois, où comme vous allez remarquer, j'ai acheté beaucoup de choses, les kfaou pendant une année, mais on a utilisé que quelques articles. Alors, من هنا غادي تجي la finalité de cette vidéo là parce que أنا جبت mon bébé في le mois d'avril و le début du mois d'avril اللي كان en coïncidence مع le drame de Covid-19. Donc كلشي كان ساد les malls, les magasins, الحدود, tout ce que vous voulez. Alors أنا لقيت راسي شارية كلشي من les chaussettes, les bonnets, les boudés وكلشي multiplié par 3 ولا 5. Donc je ne regrettais pas هذوك les achats اللي درت بالعكس كنت جالسه مرتاحه j'avais aucun souci واش غيتحلوا لي مول واش غادي نحتاج شي حاجه. Vous allez remarquer que خديت له des barboteuses ديال 18 mois. Donc bref, هذا le premier point. Le deuxième point concerne les gens اللي تعيشوا à l'étranger comme mon cas. Donc انا فاش جي ديسيدي باش نبدا نشري ونوجد لو نوفوني لقيت راسي لي ماغازان اللي تنعرف او ماروك كوم ديكاتلون كيابي ما كاينينش. فمن هنا تتبغي توري الناس شنو هما لو جونغ ديال لي ماغازان اللي كيكونوا في هذاك البلاد ولا في هذيك البلاصه. Alors ce que j'ai réalisé que حنا au Maroc on est bombardé par des produits. Bon, la majorité, soit au Maroc ou là en Jordanie, par des produits جايين من l'Europe, بحال la France, l'Espagne, l'Italie. هنايا لا، هنا كتلقى دي ماغازان يا اما من l'Amérique او l'Angleterre. دونك انا لي 3 ماغازان اللي تقديت منهم كانت مادر كير ونيكست ومامازان باباز. خديت من داك لو ماغازان تورك ديال LC وايكيكي مي خديت منه غير القمامات و كيلكو سيرفييت. دونك فوالا اون فا كومونسي وغادي نوريكم الحويجات اللي انا يوتيليزي وحلينا وتصبنوا وعاودوا تصبنوا. الوغ خديت له هادو ديال الزياده كما تتشوفوا هادو سون مانش. Donc هذا في لو بلون. بون جو في اسيي باش ملي نوريكم شاك ارتيكل نعطيكم لي بري ديالهم. ما عرفتش واش كلشي باقي حيت باقيين شي وحدين ما محلولينش فغيكون في سور ليتيكيت مي هادو انا ديجا استعملناهم فما بقيتش عارفه لي بري ديالهم. دونك هادو جو بونس يا اما غيكونوا ابوبري 12 حتى 14 دينار. هنا في الأردن كيستعملوا عملة الدينار. دونك ما بين 12 حتى ل 14 دينار. هذا سيتي ان سيت ديال 5. هذا كان من لا مارك نيكست. دونك جا هنايا في هاد الباكاجين. دونك استعملنا 3 وبقاو لي هاد الجوج كما تتشوفوا في لا فوتو. دونك كان هاد لو بلون، كان هذا اللي فحالو باقي في البلاستيكه ما استعملناش، وهذا اللي غيي بلو مارون. من هاد لا مارك نيكست خديت له هاد الباك كانوا فيه 7 لي بودي دومي مونش، بقاو عنده 4 ما لبسناهمش واستعملنا ليه 3. هذا واحد منهم، الاخرين ما عرفتهمش فين مشاو. ومن لا مارك
مادر كير خديت له هاد الباك، جاو فيه 5 ديال لي بودي مي بلي مونش طوال، بقى فيه هاد لو غري، استعملنا واحد فحالو و encore جوج بلو ميم موتيف. هذا ديال من مادر كير خديتولو ب 22 دينار هاد الباك ديال 5. بور لي باربوتوز من لا مارك نيكست خديت له هاد 3، ساشون كو هاد لي باربوتوز بالموتيف ديال لي فواتور خديتولو انا ما كنتش عارفه لو سيكس دو بيبي، دونك غير هدايه من عند سيدي ربي. هاد لو بلون هو اللي خرج بيه من لوبيتال، وهاد لو نوار وهاد لو غري كلهم فيهم لو ميم موتيف ديال لي فواتور. à partir je pense du deuxième mois استعملنا له هاد لي 3 باربوتوز، دونك هادي في الغري. هاد لي باربوتوز كلهم من لا مارك نيكست وكلهم خديتهم ليه ب 18 دينار. هذا فيه لي موتيف ديال لي زانيمو، وهادي. alors من نيكست اوسي خديت له هاد لي غون ديال الزياده باش ما كيقمشوش وجهاتهم وريوسهم. هذا ما استعملناهاش، جاو فيه ان باك فيه 3، استعملنا هاد البويض واستعملنا هاد البويض اللي فيه منجمات. اي من لا مارك H&M ديزولي، هاد لي غون هادو خديتهم ليه ب6 جو بونس، يا 6 يا 7 يا 6 يا 7 كان فيها لو بري وما بقاش حيدته، يا 6 يا 7 جو مغابيل بلو صراحه. دونك من لا مارك H&M خديت له هاد لي دو بوني، هاد لو غري فيه ان بتي كور اون روج هنايا غيي، هذا باقي تيلبسو. وخديت له هاد البيج، دونك فوالا لي موتيف ديالو. هذا شويه كيجيه كبيبر اون كومباريزون مع هاد لو غري. دونك هادو خديتهم ليه ب 5 دينار. ومن دو شي ان ماغازان غير هنايا لوكال خديت له هاد لي شوسيت ديال الزياده، دونك استعملنا وحدين في البيض وبقاو له هاد جوج. من لو ميم ماغازان نيكست خديت له انكور دي شوسيت، مي هادو باقين ما جاوش قدو. هادو خديتهم ليه ب 8 دينار، هو لو بري مكتوب هنا فيه 4. بون جو سي كو ليوبار الموتيف ديال ليوبار غادي يكون ديال هكذا ديال لي فيات، مي سي با غراف غيلبسوهم غير في البرد اي خديت له دي بوني لي شويه سخيخنين من نيكست اوسي، خديت له هاد لو غري يعني فريمون سخيخنين، ماشي بحال الاخرين اللي من H&M شويه الكوطون ديالهم رقيق ديال لو برانطون ليتي دومي سيزون. وهذا في الموتار هكذا بهذا الموتيف اون نوار. هادو بشحال خديتهم ليه؟ هادو خديتهم ليه ب 8 دينار. وخديت له هاد الرياقات، راكم عارفين ملي كيبداو ينوضوا السنينات او لا كيبداو ياكلوا خاصهم رياقات، دونك توجور كناخذ ان باك فيه يا 3 يا 5. دونك خديت له هاد لو بلون، هاد الموطار بحال لي بوني ديالو، وهذا في لو غري، واللور ديالو ماشي بلاستيك، فوطه مزيونين. هادو لو بري هو باقي مكتوب فيهم 11 دينار.
خديت له اوسي ان باك ديال لي باربوتوز فيه 3. دونك هذا مكتوب فيه هنايا best baby ever. هكا فيه نقيطات بيض وفيه نقيطات بالغري، وهذا كله غري فيه نجيمات بالبيض، وهذا ارض بيض وفيه دي موتيف ديال لي زانيمو. هذا شحال خديتو ليه؟ هذا خديتو ليه ب26 دينار لا مارك نيكست. 26 دينار. خديت له اوسي هاد لي بودي هما ديال دومي مونش، مي يلبسهم تحت لي باربوتوز، باقي ما لبسهمش. هادو خديتهم ليه ب16 دينار. دونك يافي كاين هذا الموف فيه هاد الراس ديال ان لابان مطرز، وهاد لو بلون فيه دي موتيف ديال لي لابان اوسي، وفيه هذا لو ديرنيي فيه ان موتيف ديال لاركانسيال. اوطون كو ما كنتش عارفه لو سكس دو بيبي، خديت هادو سميطات. كنت صراحه باغيه اون في، وهادو ديال الزياده ما لبسناهمش ليه، دونك غادي يبقاو. ما عرفناش لمن غادي يكتابوا، بيتيتر ان كادو ولا شي حاجه. دونك هي هاد لو بلون، هذا فيه حتى هو موتيف ديال لاركانسيال، وهاد الصفيفر. هادو خديتهم ليه ب11 دينار. وهذا هو لاختيك اللي قلت لكم ديال 18 موا. دونك كبيبر مازال ما يجيش قدو. دونك هذا بلون، انا جادور لو بلون على لي بيبي. هذا اون بلون وفيه دي موتيف بحال هكذا في الفيغ دو ديال لي زانيمو. هذا كله بلون مي فيه طريزات، انا كيعجبني الطرز. دونك باغ اكزومبل ليا ان جيراف اللي مطرز، ان اليفون. دونك كاينين فيه دي موتيف اللي هما مطرزين. الطرز هذا ماشي تصوير. اي دونك الاخرى هي هذه بيضه اوسي وفيها نجيمات. هذا بشحال خديتو ليه؟ هذا خديتو ليه ب26 دينار. هاد لو باك اللي فيه 3 باربوتوز خديتو ليه ب26 دينار. دونك وهنا كنكون ساليت من نيكست دو لا مارك دو شي لا مارك مامازان باباز. خديت له لا سيرفييت ديال الحمام. دونك عنده وحده اللي انا ايتيليزي، هذه شويه وافيه. هذه خديتها لي ب 35 دينار. دونك نحلها لكم. كيجي معاها ان غون ديال الحمام. فوالا هذا هو لو غون ديال الحمام. يعني لا كاليتي ديال توبة الفوطه زعما توب. وهذه هي الفوطه، كيجي معها هذاك القب ديالها. comme ça. de chez la marque Mothercare خديت له un autre set ديال لي باربوتوز. هنا خديت له لو جون. جادور لو جون اي لو بلون صراحه. دونك هادي كلها صفيفره سامبل. هنا فيها واحد الطريزه ديال ان ليليفون ليتس بلاي. و لو دوزيام حتى هو صفيفر مغيي وفيه هاد لا سانتور في البيض، وهذا بيض
كله وفيه هاد لي موتيف ديال لي زانيمو اوسي. دونك بوغ اوسي من لا مارك مادر كير خديت له المانطا اللي هي كانت دومي سيزون، صراحه استعملناها مي رجعتها في الباكاجين ديالها. دونك هادي كما تلاحظوا خيط، دونك خفيفه دومي سيزون كما قلت من لا مارك مادر كير. هادي خديتها ليه ب 35 جو بونس سي جو مابيل بيان، ب 35 دينار 35 دينار. هاد لو سيت ديال لي باربوتوز هادو خديتهم ليه ب 24 دينار من مادر كير. و لو ديرني ارتيكل اللي خديت له من مادر كير كان هو هاد لو باك ديال لي بودي اللي هما بالمونش طوال بحال هادوك اللي استعملنا في الزياده، مي هادو حتى من 9 حتى ل 12 موا. هادو سولدي خديتهم ب 22 دينار. داكوغ. الوغ بالنسبه للقمامط خديت له بزاف بليزيور، خديت له 3 وخديت له جو بونس 6 لي سيرفييت. هذا كنا استعملناه في هذا الموتيف ديال النجيمات. دونك هذا من إلسي وايكيكي. الاخرين خديت له هذا باقا ما حليتوش باسكو ملي جات ما مير كانت جابت معاها قمامط اللي هما وافين. هادو صراحه كانوا صغار ما عجبوهاش. هذا في لو نوار في لو بلون وفيه قليبات اون نوار. دونك هادو غنخليهم بحال مومنطات هكذا نلوحهم ليه فوق البوسات ولا كنفرشهم ليه فوق الناموسيه شي حاجه تكون، حيت هادو التوب ديالهم موسلين دونك رطيبين وباردين عليه. وخديت له اوسي هاد لو تروازيام اللي فيه هاد الموتيف ديال تشيريز. وخديت له هاد لي سيرفييت. دونك هاد لو باك ديال لي سيرفييت كيجيو فيه جوج، وحده تتكون فيها شي رشمه وحده تتكون اوني غير ما فيها لا زواق لا رشمات. دونك خديت له هادو اللي بالصفر، خديت له هادو اللي جا فيها لو موف، هذه مطرزه فيها ان موتيف ماشي طرز، واللي جا معاها هو لو موف اوني. وهذا اللي فيه لو بلو كبيبرين صراحه. هادو لا ردو تبغي تمسح ليهم اللي يكونوا ياكلوا. انا خديت له دوطخ سيرفييت توبه الفوطه وهذه بالزرق اوني الكولور ديالها اوني. Et donc le dernier article concerne sac ديال لي كوش. pour l'instant انا كنستعمل هذا اللي نورمالمون ماشي ديالو، هذا ديال الحمام ديالي. الفورمه ديالو هكذا كبير صراحه كيهز. علاش؟ باسكو اللي خديت له انا خديته ليه من لا مارك كوليت سبرينغ اللي هي اون برانش اللي تابعه لالدو. خديته ليه اون فيت في الفورمه ديال ان ساكادو. حيت عجبني داك الديزاين ديال لي ساك ديال لولي بيبي، مي فرانشمون ما كاينينش هنا ان جورداني، كاينين في الامريك وغاليين صراحه سون ترو شير. كيديروا علين جو بونس 250 دولار. وقلت زعما يعني سا سفي با ناخذهم بوغ زعما ساك ديال لي كوش. وراكم عارفين شحال تيتوصفوا لحقاش كتبقى ديهم عند البيدياتر كيتلاحوا في الطوموبيل، يعني ما يعني ماشي ديال شي حاجه اللي زعما كاينه غتبغيها تخسر فيها هذيك لا سوم ديال الفلوس.
دونك هذا كيجي في هاد الشكل ساكادو، الشكل ديال ساكادو فيه سنيسلات جيوبه من القدام الجيب الكبير. هذا خديته ب 35 دينار، 35 دينار، وفيه لا مارك ديالو كوليت سبرينغ ايسي. ديزولي جو ميكسكوز. دونك كيجي في هاد الفورما. Et هذا مكان pour les achats اللي درت mon fils. J'espère que cette vidéo vous a plu. Laissez un commentaire ou à bientôt.